اذا فما نهار لحد فريق باش يفوز على الثاني، هو الافريقي باش يفوز على النادي الصفاقسي ان شاء الله، لكن ماهوش شهاب الليلي اللي باش يفوز. انا في وسط المنظومه، منظومة تحضير المقابله، منظومة خوض المقابله، لكن ما هوش امور شخصيه. هذه بين زوج فرق كبيرة في تونس، زوج فرق وين تبراو مع بعضهم. تفكروا عملوا انتم les deux meilleurs matchs في ال championnat في تونس، تلعبت واحدة في صفاقس 3-1 لصفاقس، واحدة 3-2 في رادس لصفاقس، كيف كيف. alors les plus beaux matchs في ال championnat تتقام بين صفاقس وال Club. alors هذوما ماتش كبير، زوج فرق كبيره، ان شاء الله تكون الغلبة للافريقي. ان شاء الله. الاهداف تبدلت مع البلاي اوف مع الهيئة المديره، يعني الاهداف نتاعك يعني ما تلعب على البطوله، تلعب على بلاصة ثانيه. شوف شوف شوف، خليني نقول لك حاجه، الافريقي فريق من الفرق الكبيره، الفرق الكبيرة هذه ما تنجم تعيش كان بالنتائج. alors باش نخوضوا فترة البلاي اوف هذه باش نكونوا فاعلين فيها، النادي الافريقي مش باش يكون كومبارس. عندك ثلاثة ملاعبية وثلاثة ركائز بس بصفرة ثانية، وعندك ثلاثة ماتشات أقوى في 10 ماتشات، est-ce que باش يحسب شوية على مستوى التشكيلة ولا باش فما توصيات خاصة للملاعبية؟ شوف، راهو خلي الاخر يحسب وحده يفضل له. انا بالنسبة لي انا عندي مقابلة الأولى يلزمني نكون نخوضها بكامل مؤهلاتي الفردية والجماعية والذهنية. alors المقابلة الاولى هذه بالنسبة لي انا لازمني نخوضها بكل الامكانيات، باش نخوضها بالامكانيات نتاعي. شنو باش نجر على المقابلة هذه؟ وقت نتعاملوا معاها في المقابلة اللي من بعدها. alors بالنسبة لي انا نتعامل كل اسبوع باسبوع، مش باش نحسب من بعد نخبي ومن بعد يهز الواد. ليه؟ خليني نخوض المقابلة نتاعي، نلعب بالامكانيات نتاعي، ونمشي يصير من بعد نتاقلموا معاه. الواش عندنا effectif، والواش عندنا الناس كل تترينا، الناس كل تلعب المقابلات الودية، الناس كل تخلص زاد. alors يلزمنا الناس كل نكونوا جاهزين لكل الظروف، نتاقلموا معاه. وهذه هي علاش البطولة اسمها بطوله، لانه فما مستجدات، فما منعرجات، يلزم الواحد كيفاش يتاقلم معاه، كيفاش يحسب لها، كيفاش يتطور معاه، يتاقلم معاه وكا. بداية سعيدة، جمهور ال Club توحشك برشا. اي نعم، معناتها ça fait 2 mois et demi معناتها توا je suis encore blessé. On fait le maximum مع ال staff médical pour que je revienne le plus tôt possible pour jouer les playoffs ان شاء الله. وبالنسبة لك انت، الوضعية الصحية نتاعك توا حاضر باش الماتشوات من تبدا مع صفاقس ولا مازال؟ والله مع صفاقس صعيب برشا، mais pour les prochains matchs ان شاء الله. Je sais pas encore pour l'Espérance، mais le plus tôt possible ان شاء الله. المرحلة صعيبة يظهر للنادي الافريقي توا، وبالانتصارات الاخرانية يظهر لي المجموعة لقات السكة صحيحه. normalement تنتظركم مرحلة صعيبه، والبداية بصفاقس ولا حد، كيف تشوف المرحلة الجاية؟ لا، معناتها on est favoris، معناتها قدام جمهورنا في رادس. ان شاء الله on va prendre les trois points، معناتها c'est la seule opportunité qu'il nous faut. N'importe le résultat، il faut prendre juste les trois points، on est à domicile. وان شاء الله ربي معنا. ونستناو برشا سيلفيات نتاع فرحه في ان شاء الله. الاحد هذا تبدا الجديات بالنسبة لنادي الفريق، المرحلة الحاسمة والمرحلة اللي ينتظروا فيها جمهور نادي الفريق. صحيح، معناتها البلاي اوف نبداو الجمعة هذيا contre équipe كبيرة صفاقس. ان شاء الله نحن محضرين comme il faut، ان شاء الله معناتها نفرحوا جمهورنا اللي باش يجي بعدد كبير ان شاء الله. وبالنسبة لك انت بلال، يظهر لي الورقة الصفراء الثانية ديما هو الصفراء الثالثة ديما تبقى الهاجس، يظهر فما توصيات خاصة لك انت ولا انت لازم تحافظ على روحك، خاصة surtout ثلاثة ماتشات صعاب في 10 ايام؟ والله صحيح، بالنسبة لي انا ما نخممش فيها، معناتها واحد باش يهبط يقدم اللي عليه، كان جات جات، كان ما جاتش الحمد لله. معناتها واحد لازم ما يخممش فيها، خاطر كي تخمم فيها تجي. ان شاء الله ما تجيش، وان شاء الله يا ربي معناتها الحاجة المهمة اللي الانتصار ان شاء الله. نهار الاحد هذايا تبدا جدية بالنسبة للنادي الافريقي، والبداية بتبقى صعيب وكبير مع النادي الافريقي. صحيح، تبدا جديات، يعني c'est normal، معناتها باش تطيح contre CSS، تنجم تكون تطيح contre l'Étoile من الاول، اي جمعية معناتها تكون معناتها حاضر، لازم تكون معناتها في مخك الماتشات الكل كيف كيف. ان شاء الله نكونوا حاضرين هكا. بالنسبة لك انت forme كبيرة و forme الجولات الاخرانيه، وبرشا كلام ولات على عروض وبرشا حاجات، نعرفوا منك انت صحيح سبب والله شو ال forme وشنو نقول لك، حكاك في العروض؟ سبب ال forme معناتها الحمد لله يا ربي، ربي عطاني كل القوة باش نكون هكاك. ان شاء الله نكمل، ما نحبش نسمع كلامات الناس، ما نحبش معناتها خاطر صار برشا حديث. العروض ما فما حتى شيء، ما جي حتى شيء لل Club Africain، ما جي حتى شيء لجمعيتي. ان شاء الله نكون معناتها نقعد مركز على الماتشات هذوما البلاي اوف. خاطر تراح معناتها كاسحين برشا. ان شاء الله نجيبوهم هكا. وبالنسبة لك انت لازم تركز باش ما تاخذش من الدار الثالث اللي هو هاجس كبير ولا الانذار الثالث معناتها من زوج ماتشات اللي قبل، طرح CAB وطرح Espérance. معناتها ربي اللي وقف معايا اللي ما خذيتش ال carton jaune، ان شاء الله نكمل هكاك ونحب خاطر نعاون صحابي في ال terrain. بالنسبة لك عندك كلمة للجمهور اللي ديما ماتشوكم من البلاي اوف، خاطر البلاي اوف اللي فات ما كانش باهي برشا للنادي الافريقي. حاب نقول لهم رانا حاضرين déjà معناتها مستوى حتى message معناتها وصلته قبل. جمعيتنا واقفة على ساقيها، ان شاء الله ربي معناتها يبقى علينا الستر ونقعدوا في ال rythme هذايا، وجمهورنا كالعادة يدز معانا وكا. صبري يظهر المرحلة الاولى فاتت وتعديت، يظهر تو باش ندخلوا من partir من نهار لحد في الجدية كما يقولوا، معناها الضرب صحيح باش يبدا نهار لحد. بالنسبة لكم انتم يظهر لي حاضرين معناها المرحلة الاهم. بالطبيعة مرحلة مهمة برشا، محضرين باش تكون جمعه صعيبة برشا فيها صفاقس و l'Étoile و l'Espérance، في صفاقس و l'Espérance و l'Étoile، donc عارفين روحنا على شنو قادمين. ان شاء الله محضرين، نبداو بماتش صفاقس ان شاء الله معناها نفوزوا ب 3 points نتاعنا هكاك ندخلوا لمرحلة البلاي اوف بداية طيبة، ان شاء الله ربي يوفقنا في الماتشات الاخرين. الجماهير كيف تستنى فيكم، بعد الجماهير تستنى فيكم بعد العرض والعروض الباهيه في الماتشات الاخرانية، يظهر لي كبرت طموحات جماهير النادي الافريقي، شنو الرسالة توجهها؟ normal جمعية كبيرة، donc جمعية تلعب على ال titre، donc الجمهور مطالب معناها c'est normal المطالب نتاعو باش تكون معناها ال titre. ان شاء الله نكونوا موفقين ان شاء الله كالعادة، لكن هذا كل ما يجيش وحده، لازم هما يكونوا معنا، لازم يقفوا معنا كالعادة معناها كيما مستنسين كيما مسنسين. ان شاء الله الناس الكل نكونوا يد واحدة باش نوصلوا معناها l'objectif بتاعنا اللي هو التتويج بالبطولة، وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله.